السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وصفتنا النهار اليوم كسكسو بالقديد والكرداس. هذه هي الكمية اللي عندي ديال القديد. هنا الخضرة من بعد ما قشرتها قطعتها هكا خليتها على جنب، وشوية ديال الربيع. هنا عندي بصله مقطعه هكا قطع كبيرة، مطيشه، وواحد الطرف ديال القرعة حكيته هكا باش يجيني الكسكسو كيجي البنات خاطر وزوين. درت التوابل ودرت هذاك القديد، درت الابزار، الخرقوم، درت الملح غير شوية، سكينجبير، السمن، الزيت النباتية، زيت الزيتون. هنا من بعد ما قليته شوية مرقت بالماء طايب. هانتوما التوابل، كنديروا التوابل اللي كنديروا في الكسكسو عادي، ما قلت لكم البزار، السكينجبير، الخرقوم، ملحة. هنا غادي خليته هو كيتقلى القديد. وهنا غادي نبسبس السميد، غنبسبسو هكا بشوية ديال الزيت النباتية والماء. غنحاول داك الزيت كاملة ندخلها في السميده نتوما هكا باش ما تكورش لينا، ما ديرش لنا داك التكتلات، تبقى يجينا السميد هكا مفرق على بعضه ما مكورش. هنايا غنشربها بالماء وغنخليها واحد 5 دقائق. من بعد غادي نديرها في الكسكاس تفور. هانتوما انا راه درت في كسكاس ديال الكوكوط، ودرت لان عندي شوية الكمية كثيرة، وفي الكسكاس ديال البرمة، لان البرمة انا نصبت فيها كسكسو باللحم. كاين اللي ما كياكلش قديد، نصبت باللحم ديال الغنم. هنا ها هو كيفور كما تتشوفوا صافي. وغادي ندير ليه واحد 3 تفويرات، غنبقى هكا نفورو ونشربو بالماء ونخليه شوية 5 دقائق هو هكا حتى يشرب، ومن بعد نرجعو عاوتاني يفور. هذه التفويره الاولى خليتها فارت مزيان، غادي نشربها بالماء مزيان باش تجينا السميده هكا مزيانه. من بعد ما تقلى هذاك القديد والكرداس كما شفتوا في الصورة، ها نتوما البنات. غادي نضيف دابا الخضرة وداك الربيع. ما غاديش نضيف دابا القرعة لان غادي طيب ليا بالزربه. وهنا القديد راه تيشد شوية الطياب، لان داك اللحم كيكون شوية كيكون كارم، راكم عارفين مشمش. صافي مرقت، غادي نسد واحد ثلث ساعة، ومن بعد غادي نضيف القرعة وفليفلات. هنا التفويره الثانية كما كتشوفوا درتها. دابا غادي نبدا نسقي. هذه الثالثة الاخيرة كنزيد فيها واحد شوية، ملي كنبغي نديرها كندير فيها شوية الملحة وشوية الخرقوم باش يجينا هكا السميد اولا الكسكسو ماشي بيض. هنا بديت كنسقي القصريه الاولى ديال القديد. هانتوما تندير ديك الحفيره البنات الوسط باش هكا تهز ليا اللحم اولا القديد. هنا الضليعات ديال القديد والحماس وشوية ديال الكرداس. هانتوما انا غنبدا نسقي، غنبدا نوجد هكا. والسر البنات كما قلت لكم ديال ديك القرعة اولا جزرة خيزوه، حكوهم ودائما ديروهم مع اللحم في الاول كيتقلى اللحم ولا قديد ولا دجاج اي حاجة، وخليوه يتقلى كيجي بداك المرق خاتر وكيجي غزال. نتوما وهنا الكسكسو ديال القديد اللي ما بغيتوش ديروا السمن ما ديروش، لان القديد هو كيكون داك المذاق ديالو غالب، ما كانش متوفر ما ديروش. نتوما غنستفو هكا شوية الخضرة كنقادوها. واخا البنات انا راه كنسقي عشوائي الكسكسو ديالي، كنسقي هكا عشوائي. هنا هذه القصيريه ديال اللحم اللي قلت لكم، كاينين اللي ما كياكلوش القديد، ها هما كنسقيها حتى هي نفس الشيء. هذا نصبته بالطريقة اللي نصبت بها القديد. كانت هذه هي الوصفة ديال اليوم، كسكسو بالقديد، شاركته معكم. القديد المغربي كيجي غزال، كيجي بنين، يا سلام. نتمنى ان شاء الله. الفيديو يعجبكم، تخلوا لي التعاليق ديالكم و les likes. تبارك الله عليكم، دمتم في رعاية الله.